السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في درس جديد من دروس مادة اللغة الفرنسية على المستوى أولى إعدادي باركور فرونسي. إذا إن شاء الله غادي نشوفو فين وصلنا. هاديك المرة وصلنا الصفحة 41. هادي الصفحة 41. ندوزو للتمارين. قالك هنا جو كلاس لي زادجيكتيف دون لو طابلو سيفون، يعني نكلاسي هاد لي زادجيكتيف هادو في هاد الطابلو هذا. وهاد لي زادجيكتيف ديجا قريناهم وديجا شرحناهم كلمة بكلمة وراه عطيتهم لكم في الفيديوهات السابقة كل ادجيكتيف والكلمة ديالو بالعربية. دونك انا مسال عليكم تمارين الدروس بنسبة 95% وتيبقى عليكم نتوما الحفاظة والفهمة عليكم نتوما. بو intelligent méchant dégoûtant hypocrite généreux serviable. هنا قلنا فالوريزون هي الحاجة اللي زوينة و ديفالوريزون الحاجة اللي خايبة. لي زادجيكتيف فالوريزون هما الأوصاف الزوينين، بحالش مثلا هنا هو التمرين، بحال مثلا beau, intelligent, généreux, serviable. و adjectif dévalorisant, méchant, dégoûtant, hypocrite. ندوز التمرين الثاني. قال لك جو في لو بورتري فالوريزون دو لين دو سي بيرسون سيليبر. نديرو واحد بورتري فالوريزون، واحد الوصف زوين لشي شخصية من هاد الشخصيات المشهورة. كاين خناتة بنونة، وكاين ألبرت اينشتاين، وكاين أحمد طيب العلج، وكاينة نوال المتوكل. هما هادو. دونك أنا هدرت على ألبرت اينشتاين عالم فيزيائي. درت ألبرت اينشتاين est un physicien théoricien. Elle est maigre, pâle, son regard est froid, son visage ovale, ses cheveux sont courts et soyeux, ses yeux sont noirs, son nez est droit, ses lèvres sont minces et sa bouche est petite. راه هاد الكلمات كاينين لي زادجيكتيف ديجا شرحناهم، ديجا قريناهم، ديجا فهمتهم. الا ما فهمتوش غتمشي مثلا بال غترجعوا، راه كاين الفيديو السابق غتقلبوا على لي زادجيكتيف الدرس الاول تشوفوا شناهي بال، فخو كاع هادشي شرحتو كلمه بكلمه. فهمتوني؟ يعني ما باش يقرا كلشي مشروح عندكم. ندوزو دابا للتمرين الثاني. قال لك جو في لو بورتري دي فالوريزون دو بيرسوناج ايماجينير. عطينا هاد الغول هذا الشريك وقال نديرو البورتري دي فالوريزون، يعني نوصفو بالحوايج اللي خايبين. ها هي لا ريبونس. Elle était laide, gros, elle avait une tête énorme, elle est ouverte, elle n'a pas de cheveux, elle a des dents cassées. دابا باج 42. هنا مكاينش شي حاجه ضروريه. هنا قال لك كنستعنيو بهذا الموقع هذا باش نشرحوا واحد الدرس اللي لادجيكتيف كيسوكورد اون جون نومبر افيك لو فيرب اتر. مثلا لو غارسون انت انتيليجون، الدري ذكي، لا في انتيليجونت البنت ذكيه، لي في سون انتيليجونت البنات ذكيات، لي غارسون ذكيين. شنو كندير دو او في لادجيكتيف. لا بغينا نقول مثلا ذكي ماشي بحال مثلا ذكيه، راه شفتو بالعربيه ذكيه كندير دو او. دونك بحال هكاك الفرونسي هنا ماسكولين بلا او، وفيمينا كندير دو. في البلوريال ديال ماسكولين مكنديرش او كنديرو اس، والبلوريال ديال فيمينا في لادجيكتيف كندير او اس. صافي، هذه قاعده عامه كتحفظوا. كاينين شي بعض الاوصاف اللي كيكون في الماسكولين ب او وبفيمينا ب او، لكن هما كيتحفظوا. ندوز صفحه 42. كتلاحظوا معايا هاد الاشكال هادو دي بيرسوناج. ندوزو التمارين. جو ريليف تو لي كونتراست كي اكزيست اونتر لي 4 بيرسوناج. المهم نكملو دابا. هنا السؤال الاول قال لكم باش تقاد الكاميرا. جو ريليف تو لي كونتراست، يعني لي كونتراست هما قلنا شي حاجه اللي بحال المعارض ديالها ولا ما عرفتش انا شنو بغا يقصد بهذا السؤال هذا، ما عرفتش. المهم هنا يمكن بحال الخيال ولا الظل. من هذا السؤال ما ديتوش. تتصحوا نتوما في القسم. هنا جو بروبوز دي كولور، انا اقترح عليهم كل واحد، انا مانيش مع الرسم الصراحه. دونك لي كولور نتوما غتشوفوا هاد الشريك باش تلونوه، هاد البرانسيس، هاد الغول، وهاد البشفي. والشريك هو كاين في واحد الصفحه هنا، واش اللون ديالو خضر. نتوما تختاروا باش ما بغيتو تلونوهم. هادشي عنده علاقه بالرسم وصافي. جو ديفين لو كاركتير دو شاك بيرسوناج، نخممو لو كاركتير كل واحد شكون هو فيهم. هذا لوغر، هذا لوغر شرينك، هذه بيتيت في اون بيتيت برانسيس، اي لوغر ميشون هذاك الغول. دونك نقلبوا عليها هنا. ها هي ايماج 1 كتعني لوغر جونتي، يعني واحد الغول ولا واحد الوحش اللي ظريف. ايماج 2 اون بيتيت في جونتي، يعني واحد البنت صغيره. ايماج 3 اون برانسيس بيل. ايماج 4 لوغر ليد.
تولي هادشي اللي كيعنيونا. رابعا جو ديكري شاكان اون 3 فراز، نكتبو كل واحد في 3 سطورة ولا 2 سطورة ولا يعني كتوصفهم يعني شي حاجة صغيرة وصافي. هنا كنديرو درنا لوغر جونتي تو فيغ سا تيت انورم، هنا كنوصفو هاد الاوصاف راه عندكم قبل في الفيديوهات السابقين، راه كلشي مشروح بالعربية. une petite fille belle peureuse, une princesse belle courageuse, elle avait un visage souriant. لوغر ليد elle avait des dents pointues. خامسا je comprends les règles du jeu suivant، نفهم القواعد ديال هاد اللعبة. جوي او بون جوي او ميشون، يعني تقول الحوايج اللي بون والحوايج اللي ميشون. مثلا بحال ملي كدير واحد الصف في القسم وكتقول مثلا سي جيست سي موفمون، يعني الاستاذ كيف لكم هادشي، نتوما الا كانوا حوايج لي بون كتزيدكم، كانوا حوايج خايبين، يعني بحال مثلا فافورابل دي فافورابل، يعني من الاخر هادشي اللي باغي يقول. هذا ماشي ضروري، كاين شي حوايج تكون ماشي ضروري ما كنديرهمش. هنا الصفحه هادي 43 ما نديرها حتى ما فيهاش شي حاجه ضروريه. هنا نتوما كتجبدوا دي كونت، تجبدوا البيرسوناج ايمابل البيرسوناج ديزاغريابل، وديجا قرينا لي بيرسوناج ايمابل هما الشخصيات المحبوبين بحال برانسيس بحال بيتيت في بحال ان بيتي غارسون ان برانس، هادو كاع دي بيرسوناج ايمابل. وبيرسوناج ديزاغريابل بحال مثلا سيربون لو ليون، الحيوان تكون خطيره اللي في لي كونت. وكاينين بزاف لوغر وكاينين بزاف لوغريس لي زونفون دو لوغر. نجروتيام هنا عطاونا مثال ديال بيرسوناج ايمابل شخصيه محبوبه، وهنا بيرسوناج ديزاغريابل شخصيه غير محبوبه يعني شخصيه خايبه. صافي هادشي اللي كاين، مكاينش حاجه ضروريه، الا مكانش حاجه ضروريه راه كنقص. هادو تا ما فيهمش حاجه ضروريه. صفحه 44 هادو كنعتمدوا على ريوسكم، كيف قلت لكم انا ميمكنش نخرج لكم كل شيء، كاين شي حوايج نتوما خاصكم تخرجوهم نتوما تصحوا ريوسكم. دونك غندير كنشرح لكم. هنا قال لك مثلا جو في ايماجيني بو الابوري افيك مي كاماراد دو بيتي بورتري، يعني نتخايل ونقاد مع صحابي ان بورتري فالوريزون دي بيرسوناج برينسيبال دو سون امي، واحد بورتري فالوريزون ديال لامي ديال بيرسوناج، ممكن يكون شوفال ولا شي انيمال بحال هكا، شي انيمال اللي نقدروا نقولوا اليف مثلا. وانا بورتري دي فالوريزون دو سون انمي، يعني هنا راه تذكير داكشي اللي قرينا، هادي باش نخدم معاكم باش نضيع فيها الوقت. فهمتوني هادشي راه غير كتجبدوا ليا هنا. فهمتوني هنا راه مكايناش شي حاجه، هي مراجعه داكشي اللي خدمنا. بورتري فالوريزون دي فالوريزون اسبي مورال فيزيك، هادشي تخرجوا نتوما ريوسكم ما تصحوه. هنا تا هو راه مكايناش شي حاجه مهمه. 45 راه غير مراجعه. هنا غادي ندوزو الصفحه 47 نقراو النص وبعدين نشرحوهم. الصفحه ديما ندوزو لي كيستيون. Objectif: identifier les étapes d'un compte, reconnaître les caractéristiques générales d'un compte, rédiger le début d'un compte à partir d'indications. يعني هنا الأهداف، نعينوا المراحل ديال الكونت ونتعرفوا على خصائص العامة ديال الكونت، ونكتبوا واحد لو ديبي دا كونت à partir d'indications من خلال المؤشرات. Elle avait une fois un pauvre paysan qui cultivait paisiblement son lopin de terre et n'exigeait rien de la vie que de voir ses enfants grandir heureux. Hélas, pour son malheur, elle avait comme seigneur un ogre que lui voulait tantôt une poule, tantôt un mouton. Quand ce n'était pas une vache, de plus ce seigneur ogre exigeait une part de chaque récolte. Un jour, l'ogre vint trouver le paysan et lui dit. دونك هاد التكست هذا الاول يعني نقول لكم بخلاصه علاش كيهضر. الصوره مضبوبه راح تشوفون كتمشي الصوره. اش كيهضر هاد النص هذا الاول؟ كيهضر على واحد القروي كان كيعيش وكان خدام، يعني بنيتو كيدير واحد المجهود كبير باش يشوف ولادو فرحان. واحد النهار كان واحد العبد لوغر اللي مرة شفر ليه اون بول يعني دجاجة، مرة شفر ليه ان موطون. واحد نهار تلاقى بيه وبدا كيهضر معاك وتماك بدا كيحاول يخطط ليه شي حاجه. قال لك ان جور لوغر فان تروفي لو بيزون اي لوي دي، يعني واحد نهار لوغر تلاقى بالبيزون وبغا يقول ليه شي حاجه. نزول l'extrait 2. Au bout de plusieurs heures de marche, ils virent au loin leur maison et se mirent à courir, se ruèrent dans la chambre de leurs parents et sautèrent au cou de leur père. Gretel secoua son tablier et les perles et les
diamants roulèrent à travers la chambre. Ansel en sortit d'autres de ses poches par poignées. C'en était fini des soucis. Elles vécurent heureux tous ensemble. المهم باختصار التكست الثاني كيهضر لكم، قال لكم بان شي وحدين كانوا كيتمشاو ساعات ما يشوفوا الدار ديالهم، من بعد مشاو كيجريو ما يدخلوا للدار ودخلوا الغرفه ديال والديهم ونقزوا وهما يعنقوا في العنق ديال باهم. من بعد شي واحد فيهم حيد الطابليه وجبد شي حاجه من جيبو، ومن بعد انهم كانوا عايشين فرحانين مع بعضياتهم. هذا الشيء كيهضر ليه ليكستري 2. D'abord l'extrait 3. Un jour, Anina reçut la visite d'un voisin qui lui dit qu'à journée de marche de chez eux, un riche fermier ne pouvait trouver suffisamment de travailleurs pour l'aider à la récolte. Elle proposa à son mari: pourquoi n'irions-nous pas aider ce fermier? Ici, nous mourons presque de faim. Chez lui, nous pourrions gagner assez d'argent pour vivre décemment. Collectif Conte des Amériques. دونك هاد النص هذا تيقول لكم بان واحد السيده يعني شي وحده سميتها انينا انها استقبلت الزياره ديال الجار ديالها اللي كان كيتمشى حداهم، وكان واحد فيرميي. المهم قال لكم هنا واحد المزارع اللي غني بزاف ما لقاش شي وحدين اللي يخدموا معاه، دونك ناضر شي خسر حتى على رجلها انهم يمشيو يخدموا مع ديك الفيرما اللي كبيره. علاش؟ لانهم محتاجين الفلوس باش يشريو شي حاجه ما ياكلوا يخرج فيهم الجوع. هادشي كيهضر النص الثالث. النص الرابع تيقول qu'il était une fois un homme dont l'âne durant de longues années sans jamais se fatiguer avait porté les sacs au moulin. Cependant les forces de l'animal finirent par décliner au point qu'il devint de moins en moins capable d'accomplir sa tâche. Son maître songea alors de se débarrasser de cette bouche devenue inutile, mais l'âne, sentant que le vent avait tourné, s'enfuit. دونك النص كيهضر بان شي واحد كان واحد الحمار كان اعوام ما عمرو ما عيا، وكان ديما تيهز واحد الثقل في واحد الصاك في الظهر ديالو، وهذيك الشقاوه اللي كان كيدوز على داك الحمار ديالو دونك ولا شويه بشويه تيقدر يكمل ليه هادوك لي طاش المهام. دونك هذاك صاحب الحمار اللي عنده الحمار حاول انه بحال ربطو مع شي حاجه بحال هكا كان الريح، وفجأة داك الريح حل ديك الكودة اللي مربوط بها الحمار وهو يهرب. دونك هادشي كيهضر النص الاول الثاني الثالث الرابع. دابا كيسون لي زيكستري سي دوسو كي كوريسبوند ا ان ديبي دو كونت. شنو لي زيكستري اللي كيدلو على الديبي دان كونت؟ من 1 2 3 4. هذا بحال الامتحان الصغير. دونك قال لك Quels sont les extraits ci-dessous qui correspondent à un début de compte? شنو les extraits اللي كيدلوا على début de compte؟ كاين était une fois l'extrait numéro 4 و extrait 1 il avait une fois. حنا قرينا قبل بان فيما كنشوفوا il avait une fois ولا il était une fois ولا كان يا مكان كنعرفوا كتبدا لا formule du début de compte. donc l'extrait 1 et l'extrait 4 ها هو جواب السؤال واحد l'extrait 1 l'extrait 4. السؤال الثاني قال لك كاين ليكستري كي كوريسبون ان ايفينمون. شنو هو ليكستري اللي كيناسب واحد الحدث غير متوقع ولا غير منتظر؟ غولوفي ان انديس كيلومتر، جبد ليا واحد الانديس اللي كيدل عليه. دونك انا ليكستري نيميرو 1 علاش لا عطاوكم بحال هادو خصكم ديما تفهموا التكست، انه بالمرات كاين شي حوايج كتكونوا نتوما بحال قدرتهم كتعرفوهم بالاشاره، شي حوايج كيكونوا شي حوايج خصكم تفهموهم. دونك انا ليكستري نيميرو 1 علاش باش عرفنا هو اللي فيه لي فين اتوندي. قال لك ان جور لوغر فان تروفي لو بيزون اي لوي دي. دونك لوغر ملي جاي يتلاقى بهذاك المزارع راه بغا يقول لي شي حاجه، دونك تماك بغا يدير ليه بياج واحد الفخ، فهمتوا؟ تماك بغا يدير واحد الفخ، يعني تماك فين كاين لي فين اتوندي شي حاجه غادي توقع. بالنسبه للنصوص الاخرين واخا كاين ان جور ولا عامه ما غادي يوقع له احداث غاديه عاديه، الصحه والسلامه. ديجاجي دون ليكستري نيميرو 1. نجبدو من ليكستري نيميرو 1 les personnages présents الشخصيات، la formule qui introduit le compte، les verbes conjugués et le personnage ennemi. واللي متبع معنا من الاول راه غادي يعرف يجبد هادشي بدون صعوبه. فينا وهنا من السؤال هذا سؤال 3. سؤال 3 البيرسوناج en présence كاين البيزون اي لوغر، هذاك المزارع و لوغر. وكاين
La formule qui introduit le compte est la vie une fois. Les verbes conjugués يفعل مصرفين كاين exiger, avoir, voler, être, venir, dire. وكاين les personnages ennemis اللي هو اللوغر. رابعا imaginez le début d'un compte à partir des indications suivantes. يعني نديرو واحد le début d'un compte من خلال هاد les indications. انا صيبت شي حاجه من عندي درت هنا. Elle avait une planète qui contient un petit village où vivait Nadir. Le jour où elle a eu un problème avec sa famille, elle a découvert qui sont ses vrais amis. Le lendemain, son ami Anwar a dit un message sur lui. Donc قال لك واحد النهار في واحد بلانيت واحد كوكب اللي عبارة على واحد البوتي فيلاج، واحد القرية صغيرة فين ساكن ولا فين عايش نادر. لو جور او elle a eu un problème avec sa famille، النهار اللي كان فيه مشكل مع عائلته تما كعرف بان عنده اصدقاء اعزاز، يعني هما اللي نقدوا ولا حلوا المشكل ولا شي حاجه بحال. لو من بعد غدا son ennemi انوار ادي ان ميساج سيغ لوي، وبعد غدا العدو ديالو انوار خلى لي واحد ميساج. غتقول لي سؤال اش جاب الكوكب الفيلاج كتخربق؟ راه هذا هو الكونت ما كتعطيوش شي حاجه صحيحه. الكونت بحال كتخربق وكتقدروا كتبدو شي قصه ايماجينير مشى ودار بحال كتخربق من الاخر. هذاك هو الكونت، يعني ما كتعطيش شي حاجه اللي ضروري، كتعطي شي حاجه اللي ضروريه. فهمتوني؟ هذاك هو الكونت. يعني غادي تسولوني اش جاب الكوكب الفيلاج، راه حنا كنعاودوها واحد الكونت وانتم كتعرفوا من اغلبيه لي كونت ماشي ايماجينير يعني خياليه. دونك نتوما كتجبدوا من راسك كتجبدوا على شخصيات خياليين وافكار خياليين. هذا هو الكونت. نزولنا هذا رابعا.